السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم صحة جيدة واحوالكم بخير وعلى خير. وسمحوا لي درت هاد الوريدات هكا لانني كنبان داكشي علاش، وهذا الشيء اللي كاين. واليوم بغيت نشارك معكم واحد الطويجين كيجي السر ديالو باش كيجي ملبي واللحيمه كتجي بنينه والعطريه ما كتحرقش. وهذا الشيء اللي كاين، وغادي نقول غادي نشارك معكم هاد الطاجين. ها نتوما عندنا هنايا جوج بصلات، ها هما جوج بصلات وواحد ثلاثة ديال الضريسات ديال الثومه، وعندنا اللحيمه، اللحم على حسب عدد الافراد. وهذا الشيء اللي كاين، وخليكم معايا. غادي نشارك معكم هذه الوصفة، ودخلوا عندي الستوريات غتلقاوني حاطه لكم الطبق النهائي ديال هاد اللوبيا. وهذا الشيء اللي كاين، واللي دخل عندي القناة ما ينسانيش من واحد ال like والاشتراك وواحد explore في story. وهذا الشيء اللي كاين، وشجعوني باش نبقى نحط لكم هكا فيديوهات دائما. وهذا الشيء اللي كاين، واللي بغى نرجع للمحتوى ديال التقديه يقولها ليا. وهذا الشيء اللي كاين، وها نتوما وخليكم معايا انا نوريكم الطريقة كيفاش والعطريه. السلام عليكم. بما اني كنشارك معكم هكا الطبخ، علاش لا قلت انا اليوم غندير غديوه هكا باللوبيا، وقلت نشارك معكم الطريقة. وهذا الشيء اللي كاين، عندي هنايا شوية ديال اللحم ها نتوما، وواحد البصيله مشلضه، واحد دريس ديال واحد جوج دريسات ديال الثومه ها نتوما، وعندي هنايا قزبر يابس، وعندي هذا قزبر يابس والخرقوم والبزار وصافي. وهذا الشيء اللي كاين، الخرقوم والبزار وواحد المعلقة ديال القزبر يابس، شوية الزيت البلدية وشوية الزيت الرومية ها نتوما. ما غادي نشحرو ما حتى شي حاجة، غادي نشدو دابا، غادي نسد عليه الكوكوط وغنخليه يطيب حتى يطيب اللحيمه بحال هكا وصافي. وهذا الشيء اللي كاين ها نتوما، حيت لا شحرنا البصله واللقامه وداك الشيء غادي تحرق لقامه، ما كيجيش هكا اللحم بنين. والله من الاحسن غادي ندير ليه واحد نص كويس هكا ديال الماء وغادي نسد عليه هكا حتى يطيب اللحم شوية ها نتوما. هاد الطريقة كتجي زوينة، كيجي اللحم بنين ها نتوما، بلا ما نقليو هكا، ملي كنقليو كتحرق لقامه ما كيجيش اللحم بنين ها نتوما. وعندي هنايا اللوبيا ها نتوما، غادي ندير واحد جوج مطيشات حتى نرمي اللوبيا، عاد ندير واحد جوج مطيشات هكا مقطعين رقاق من الفوق، المطيشه نقشروها ونرميوها من الفوق، وكيجي هكا طبق زوين ديال اللحم باللوبيا. لان هاد اللوبيا الخضراء هذه كتبغي شوية ليدام، واخا حتى الدجاج حتى هو كيجي زوين، ولكن كيخصك تقوي الزيت وكيجي شوية ناقص ليدام، لان هاد اللوبيا هذه كتبغي شوية ليدام. داكشي علاش انا فضلت بحال هكا نديرها بهكا بشوية ديال اللحم. وها نتوما اللحم راه فيه واحد شوية ديال الشحمه ها نتوما وصافي، وغيكون هذا هو غدانا. وملي غادي نقدم الطبق غادي نوريكم الشكل النهائي. ها نتوما العطريه راه ما كتبانش، سمحوا لي ها نتوما وصافي. هذا الشيء اللي كاين. وهنا عندنا اللوبيا، واللوبيا كتبقى القياس اللي بغيتو على العدد ديال الافراد ديال العائلة. واللي بغى يدير واحد جوج خويزوات ثلاثة ديال الخويزوات حتى هما كيجي خيزو، كيجي مواتي مع اللوبيا هكا وخيزو وصافي. وهذا الشيء اللي كاين، وكيكون هذا هو الشكل ديال الغدا ديالنا. ها نتوما انا غنوريكم الشكل كيفاش جا طويجين، جا ملبي وجا زوين. ها ما شهيتكم فيه، واللي كتوحم تسمح ليا ما شهيتها. ها نتوما كتجي المريقه خاطره واقفة. ها نتوما كيكون هذا الشكل ديالو. وهنايا درت لها هاد المزيودات ها نتوما، شفتوا كي كيجي الطاجين زوين ولبي وهكا. وعندنا هنا شوية ديال ال dessert، شوية ديال الخوخ وشوية ديال التفاح وواحد الرمان، شوية الرمان ها نتوما. مفاجأة. يلا كلشي عندنا دابا. صافي، هادشي اللي كاين.